دير كنكذب على راسي. لا انا ما قاويش، انا دابا الساعة ما قاويش، خاص داكشي ديالي يرجع. والله خاص داكشي ديالي يرجع، هادشي عييت ما نقدرش. تما كصاحبي داير بحال شي مومو كبير اصاحبي، مالك ما كصاحبي كتبقى تغبن علينا على قبل compte اصاحبي. مشاو ليا 60,000 compte، ما عمرني شي نهار بكيت ولا مشيت قلت لصحابي ولا عادي اصاحبي. الرجولة راه ماشي هي هادي، الرجولة مشى ال compte دير compte اخر، راه انت اللي درتي ال compte، راه ماشي ال compte اللي دارك. مادام انت قدرتي دير ال compte الاول ودير فيه الشوهه ودير فيه بزاف ديال الحوايج خايبين وبكيتي شطبتي، بكيتي في ال ascenseur، بكيتي في الدروج، بكيتي في الطوموبيل وطلعتي ال compte، عاود دير compte جديد ودير نفس المحتوى، دير الشوهه وبكي في الدروج وبكي في ال ascenseur وبكي في la cave، فهمتيني، وتغبن علينا كما بغيتي، وال compte عاوتاني غيطلع. مالك على حالتك اصاحبي، ما كصاحبي بحال حيدوا لك البزوله اصاحبي. بنادم ولا كيموت على les comptes ديال ال social media اصاحبي. حتى مشات لنا ال monétisation ديال فيسبوك وما درناش هاد الحالة هادي اصاحبي. ترى انا اللي كندير هداك الشيء، راه انا اللي درت ال compte، راه ماشي هو اللي دارك اصاحبي. يعني يا صاحبي عاود دير compte اخر وبقى راجل اصاحبي، ما تبقاش تغبن علينا بحال الوليه اصاحبي. Normalement راه خاص البنات والدريات هما اللي يبكيو ملي يمشيو لهم فيه compte فيه 500 K 400 K ومليون، ماشي الدراري اصاحبي. انت من نهار عقلنا عليك اصاحبي انت المحتوى ديالك هالبكاء، انزال الدموع، ما كتقول حتى شي حاجة à part الشوهه اللي كدير وداكشي اللي كدير، ولكن راه 70% من المحتوى ديالك نازله دموع. باش ما نكذبوش على راسنا، ترجل اصاحبي شوية اصاحبي وسير دير compte اخر وهني الوقت، وعاوتاني بكي وغيطلع لك ال compte وغادا، وانا عاوتاني فين ما تبكي ندير عليك ال réaction صافي ومزيانه كلشي يرفت. السلام عليكم.